السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ النهاردة هنعمل اكلة شعبية حلوة جدا مع بعض، وهي الكشري المصري. نبدأ نقول المكونات. معانا كوباية من الرز، معانا كوباية من الشعرية، كوباية ونص من العدس ابو جبة، ده هنغسله وننقعه في مية دافية لمدة تلت ساعة. معانا مكرونة صغيرة، معانا مكرونة سباكيتي، معانا ربع كيلو من الحمص مغسول ومنقوع بقاله 4 ساعات، معانا 5 بصلات هنعمل بيهم التقلية، معانا 4 فصوص توم كبار هنستخدمهم في عمل الصلصة وعمل الدقة الخاصة بالكشري، ومعانا نص كيلو من الطماطم. نبدأ مع بعض ونقول بسم الله. نقول هنا اول حاجة هنعملها، الطماطم عندي مجمدة، انا مجهزة لها مية مغلية، هنزلها عليها زي ما احنا شايفين كده واسيبها تغلي 10 دقايق. تمام. ومجهزه الحله البريستو بتاعتي، هسلق فيها الحمص، بنزل فيها بالحمص بتاعي زي ما احنا شايفين. وهنا بستخدم الميه البارده مع الحاجات اللي هي البقوليات في الحله البريستو، وكان سبق شرحت الحله البريستو لسلق اللحمه او الفراخ، وهسيب لكم الروابط بتاعت استخداماتها اسفل الفيديو، خليكم معايا. انا خلاص جهزت الحله البريستو بتاعتي. اوكي تمام. بخلي الضغط بتاعها يقفل على 1 اللي هو الخاص بالبقوليات، مش ب2 الخاص باللحوم. بقفل زرار الضغط بتاعها زي ما شفنا كده واسيبها. انا المره دي حطاها مع البقوليات ميه عاديه خالص من الحنفيه، واسيبها لحد ما تبدا تغلي واسمع الصفاره. وبرده هشرح للبقوليات في الفيديو ده هنعمل ايه بالظبط. تعالوا نقطع البصل مع بعض عشان نعمله شرايح. نيجي هنا مع بعض. انا غسلت العدس تمام، ويعني نقيته وغسلته كويس جدا. بنزل عليه بميه مغليه هنقعه فيها لمده تلت ساعه، 20 دقيقه بالظبط مش اكتر. وهروح انضف البصل واوريهولكم هنقطعه للتقليه ازاي ونكمل. الحله البريستو بدات الصفاره بتاعتها تطلع اهي زي ما احنا شايفين. الزرار الاحمر بتاعي قفل اوريدي، ضغط طلع لفوق اهوت برضو. فبوطي النار خالص، وعشان دي بقوليات بسيبها بالظبط 10 دقايق، وبقوليات ناشفه يعني الحمص بقوليات ناشفه، بسيبه من 7 دقايق ل 10 دقايق. الكميه اللي انا حطاها في الحله ديت يعني ربع كيلو، هي 7 دقايق كفايه عليها جدا. بعد 7 دقايق على النار الهاديه اطفي النار. خلي لكم بعد ما نضفت البصل ببدا اقسم البصلايه بتاعتي الاتنين زي ما احنا شايفين كده، وابدا اعملها راق خفيف قوي في صينيه واسعه. تمام. اللي مش قادر يعملها على ايده ممكن يحطها كده ويقطعها بنفس المنظر ده، هتطلع راق خفيف. وواحده واحده، اللي لسه مبتدئ يعني مش لازم ان هو يبقى سريع، واحده واحده والحاجه هتتعمل مظبوطه معاه ان شاء الله. تمام. بكمل الكميه وارجع له. انا خلاص رجعت لكم. الحمص استوى اهوت وطفيت عليه، والضغط اتفرغ تماما، والزرار الاحمر نزل لتحت، وبفتح بامان كامل الحله اهو معاكم. ما شاء الله يعني الحمص استوى تماما زي ما احنا شايفين وبقى طري. هطلع واحده اهوت اوريها لكم. طريه جدا. والبصل اهوت قطعناه وبقى تمام جدا، وفرفتناه طبعا من الحلقات اللي هو كان متقطع فيها. وقمنا ايه، هنحط عليه معلقه من النشا ونقلبه جامد. نصفي العدس اللي بقاله تلت ساعه بالظبط، يعني نقعينه هيبدا يشرب الميه بتاعته. هنا العدس زي ما احنا شايفين وبقى طري وكويس، يبقى سهل تسويته عادي، لان احنا هنعمل كشري الحله الواحده، كل المكونات هنحطها مع بعض في حله واحده، مش هنستخدم ادوات كتير. ونرجع هنا هنحط النشا بتاعي على البصل عشان يعمل له قرمشه اثناء التحمير. تمام. هقلبه ونرجع واحنا نبدا نحمر. اعمل التقليه. سخنت الزيت جدا، ولازم الزيت يبقى سخن جدا، وبنطر البصل من اي نشا عليه
بنزله مش كله طبعا، بنزل كمية لحد ما املى الطاسة بتاعتي، وابدأ اقلب فيه زي ما احنا شايفين عشان الزيت يوصل لكل الاجزاء بتاعته، واكمل لحد ما اوصل للون اللي انا محتاجاه وارجع له. هنا خلاص البصل بتاعي بدأ ياخد اللون والقرمشة اللي انا عايزاها. تمام، بقلب فيه بسرعة شوية، وبكون مجهزة مناديل التنشيف على صينية واسعة عندي عشان اطلعه عليها وانزل الكمية اللي بعده. بس بوطي النار لحين رفع الكمية الاولى من الطاسة زي ما احنا شايفين كده. حبايبي خلاص خلصنا التقلية تمام، وخدت اللون اللي هو الذهبي او البني اللي احنا عايزينه زي ما بناكلها على الكشري. وهنبدأ نشتغل في صلصة الكشري والكشري نفسه، والسر كله في زيت التقلية. هنستخدم زيت التقلية ده نفسه في عمايل كل حاجة. هنبدأ نعمل منه الصلصة، هنبدأ نستخدمه في عمايل تحمير الشعرية، وبعدين نحط بقية المكونات، وبعدين نظبط الدنيا زي ما هنشوف مع بعض. يلا بينا. باجي هنا معاكم اجيب حلة، انا دقيت الثوم بتاعي، باخد منه جزء وانزله في الحلة هنا. تمام، الجزء اللي انا محتاجاه منه للصلصة، لان الجزء التاني انا هستخدمه في عمايل الدقة زي ما هنشوف مع بعض. واجيب من الزيت بتاع تحمير التقلية بتاعتي وانزل اللي انا محتاجاه كده زي ما احنا شايفين. تمام، واشغل النار وابدا اعمل تقليه الثوم اللي هي بتتعمل بالنسبه للصلصه، واقلب. طبعا الزيت سخن، تقليه الثوم مش هتاخد اي وقت فيها ان شاء الله باذن الله. هنا اهو زي ما احنا شايفين الزيت بتاعي هو اساسا يعني خلاص بيغلي، والثوم بتاعي بيتحمر. انا عايزاه يعني مجرد ما ريحته تطلع هنزل عليه يعني بمعلقه خل عشان يديله الطعم الحلو بتاع صلصه الكشري، وانزل عليه بصلصه الطماطم. انا ضربتها الطماطم خلاص بعد ما غليتها في الخلاط، ريحته كده طلعت تمام والامور مظبوطه. بنزل عليه بمعلقه الخل زي ما قلنا، اهو. خلاص بنزل عليه بصلصه الطماطم زي ما احنا شايفين كده بالظبط. واقلب واغطيه عشان يغلي. خليكم معاكم. بجيب حله كبيره شويه اللي هي انا هعمل فيها الكشري. اول حاجه هنزل فيها بالشعريه اللي هعملها للكشري. تمام، انا هاخد حوالي كوبايه الا ربع زي ما احنا شايفين. بنزل عليها من نفس زيت التقليه برضو، وبزوده شويه لاني انا هنزل بالرز والعدس والمكرونه، كل دول هيبقوا محتاجين زيت، فمش كل شويه هزود زيت. هو من نفس الزيت اللي هقلب فيه الشعريه هو اللي هنزل عليه بقيه المكونات زي ما هنشوف كده. هبدا اقلب الشعريه عشان تبدا تاخد اللون. الشعريه بتاعتي اهيت بدات بتاخد اللون. انا عايزاها تاخد لون يعني ذهبي او بني فاتح، يبقى لون حلو، ما تبقاش محروقه عشان ما تغمقليش الكشري بتاعي. تمام، انا عايزه يبقى لونها جميل، فبقلب فيها. واول ما توصل للدرجه بوريكم انا بعمل ايه بالظبط. الشعريه وصلت للدرجه اللي هي الذهبي اللي انا محتاجاها، مش محتاجه ان انا اغمقها اكتر من كده.
بوطي النار خالص. ببدأ اجيب الرز، انا خلاص غسلته اوريدي وبقى نضيف مفيهوش اي حاجه وصفيته، بنزل بيه تمام، واديله تقريبا الاول مع الشعريه. وبعدين اجيب العدس برضو بنفس الاسلوب، اقوم نازله بيه كله واقلب. وارفعه من على النار دقيقه واحده زي ما احنا شايفين كده تمام. بعدته بعيد عن النار تماما لحد ما اكمل تقليبه. انا مش عايزه الرز والعدس معايا يتحمروا، انا بس مجرد ان انا بقلب وكده الامور تمام. قلبته، بجيب الملح الاول تمام، وببقى عامله حسابي ان انا هنزل المكرونه. بجيب الكمون، طبعا الكشري بيحب الكمون، لازم نزود كمون شويه. كزبره ناعمه تمام. الشطه دي بنخليها خارجي تتحط، يعني في ناس بتحب تحط شطه في قلب الخلطه ديت، لا الشطه بنخليها خارجيه مع الصلصه، تبقى في طبق منفصل. وبعدين هجيب ميه دافيه نزلت بيها الاول. هنا انزل بالمكرونه بتاعتي، ده النوع الاولاني من المكرونه اللي هي المكرونه المعماريه الصغيره. باجي بكون جايبه برضو مكرونه سباكيتي، متستغربوش والله كله هيستوي زي ما هتشوفوا كده ان شاء الله. انا طبعا مش عايزه كميه مكرونه اكتر من كده بالنسبه للكشري، خدت الكميه اللي انا محتاجاها، يعني خدت نص كيس من دوت ونص كيس من النوع التاني تمام. وبزود الميه المغليه بتاعتي في الحله زي ما احنا شايفين تمام، مش هزود اكتر من كده، يعني نسبه الميه يا دوب تغطي المكرونه اللي هي ايه هتستوي. طبعا يعني انا سايباها المكرونه كل ما هتدخل على النار والميه هتغلي هتستوي تمام زي ما هنشوف بالظبط. هنعمل الدقه بتاعه الكشري. بجيب حله معايا فاضيه وبجيب بقيه الثوم المطحون اللي انا طحنته خلاص اهوت وبنزل بيه، ونفس زيت التقليه برضو بنزل منه عشان اقلل الثوم دوت، واشغل النار عليه هنا. الثوم بتاعي خلاص بدأ هو بيتشوح في النار او بيتقلى، والكشري بتاعي اهوت بدأ يغلي زي ما احنا شايفين، والمكرونه بدأت تطرى. بقلبه كده بالراحه
تمام عشان يستوي. اسيبه يغلي بس واحس انه بدأ يتشرب وبوطي عليه. نرجع للتقلية تاني هنا اهو. التومة انا مش عايزاها تبقى مقلية لونها بني، لا لونها يا دوب يبقى ذهبي بس. تمام. هو يا دوب اللون ده كده كويس. بديها برضو يعني صدمة الخل. وبحط لها كمية كمون كبيرة زي ما احنا شايفين، وكزبرة برضو. بحط لها شوية ملح وبديها عصرة ليمون. عصرت الليمون وبدأت الخلطة بتاعت الدقة بتاعتي تغلي، بنزل عليها بمية مغلية اي كمية انا عايزاها، بحيث ان انا هخليها تغلي غلوتين على البوتاجاز، وبعد كده احطها في الازازة بتاعت التقديم للدقة. خليكم نيجي هنا نشوف الكشري. ما شاء الله المكرونة استوت والرز استوى والعدس والشعرية كله بقى ما شاء الله مظبوط جدا. انا هوطي عليه لحين تمام السوا زي ما هوريه لكم، ونروح نبص على الصلصة. هنا كشفنا على الصلصة اهوت ما شاء الله دخلت على سوا خلاص. بسيبها تغلي عشان تتقل شوية. بس بملحها في الاخر، ما بحطلهاش الملح والكمون والكزبرة في الاول، في الاخر خالص لما تتقل ان شاء الله. هنا بكشف على الكشري بتاعي ما شاء الله استوى تماما. بغطيه وبطفي عليه النار وخليكم معانا للتقديم. باجي هنا معاكم ابص على الصلصه اهوت، لا خلاص استوت وبدات تاخد تخنتها فعلا تتقل. انا مش عايزاها اتقل من كده. تمام. بحط الملح بتاعها، لها كمون. صلصة الكشري بتحط لها كمون زيادة شوية، يعني بدل ما بحط معلقة في اي حاجة بحط معلقتين. بحط لها كزبرة ناعمة برضو. الشطة بنحطها في الطبق خارجي نظرا لان ممكن يبقى فيه اطفال ما بتاكلش الشطة اساسا. خليكم معانا للتقديم يا حبايبي. خلاص وصلنا لنهاية حلقتنا، وعملنا اجمل طبق كشري وسلقنا بيض وحطيناه معاه للتقديم. اللي عايز ياكل كشري ياكل، اللي مش عايز برضو بألف هنا والشفا ليه. وادي الشطة بتاعتي اهيت، وادي الصلصة العادية، وادي الدقة بعد ما بردت حطيتها في الازازة المخصصة ليها. وارجو ان اكون افدتكم واكون عند حسن ظنكم، ويا ريت نضغط لايك وشير وسبسكرايب. سبسكرايب هنلاقيها اسفل الفيديو على طول، وزي ما هتظهر على الشاشة دلوقتي قدامكم. واتمنى ان اكون افدتكم. شكرا والى اللقاء في حلقة قادمة.